السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير، في صحه جيده؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير في صحه جيده. دائما مع الشركه المنتوجات ديال داكس ان، دائما اللي كتجيب لنا الجديد واللي كتجيب كل شيء. وغادي نتكلموا على واحد السيرو ديال الكحبه اللي سميتو حليب النمور. حليب النمور من نوع ديال الفطر الريشي. دائما كنهضروا على الفطر الريشي، هو ملك الاعشاب. وهذا ملك الاعشاب، وهذا هو السيرو اللي كنت الناس كانوا كيشكروا ليا وخديته. كيف ما كتعرفوا انا كان عندي مشكله ديال الضيقه، و هو قلت ناخذ نجربو علاش لا. حتى هو مزيان، واخا راني وليت شويه، ولكن قلت ناخذ حتى هو نجربو ونشاركو معكم. وصلني الحمد لله وخديته، حسيت براسي ملي خديته. واحد السيرو اللي فيه 17 نوع ديال من الفطر الريشي، اللي فيه 7 ديال الانواع، وعاد انواع ديال الاعشاب. عرفتي ملي كتاخذوا البنات بحال كتاخذوا شي عسل حر، بحال هكاك جاني انا المذاق ديالو. وسبحان الله ملي كتشربيه واحد السخونيه كتطلع لك على صدرك، وواحد العروقيه. الناس اللي كيعانيو من الكحبه، ديك السعال الحاد هذا، والله الا البنات الا زعما دقه بطله كاينه بحال سيرتو هاد الوقيته هادي. الناس اللي كيضربهم البرد في الوقيته ديال الخريف، نزلات هادشي ديال البرد، عرفتي، واللي عنده مشكله ديال الحلاقم، لاكورج، كتكون مجروحه الحلق مجروح. بزاف ديال النواع زعما هذا الانسان ياخذو يحطو في دارو، بحال قلتو فارماسيان عندك في الدار. زعما شي حاجه هائله بزاف، كيصلح للكبار والصغار. انا كيف ما قلت لكم خديته، راه ما نقولش لكم كانت عندي واحد الكحبه بحال ديك الحساسيه اللي كتجي كتجرح في جهه القرجوطه. فاش خديته نحمد الله ونشكره، النهار الاول شربته نعست مزيان. انا شويه ديال الحساسيه الا بحال دابا المواد ديال الدار، جافيل وداك لي برودوي ديال الدار، اين فوا كنشمهم كنبدا داكشي كيطلع ليا مع حلقي. ولا كان هذاك الربيع على برا، ولا شي حاجه بحال هكايا، الميديتي ولا شي حاجه بحال هكايا. المهم حساسيه. انا داويتها بالمثلث الذهبي ملي خديت كلشي، ولكن ضروري ما كتشموا واحد الريحه كتعطي لكم ديك الحساسيه ديال لاكورج. كتبتعدوا عنا راه لاباس الحمد لله. المهم فاش خديته لقيت عليه الحمد لله الراحه. نهار الاول خديته حسيت كيعطيكم واحد العرق، ولكن الانسان هذا بحال دابا يشرحو ما يخرجش لبرا، لان تيعطي واحد العرق، كتعرقو، كيعطيك واحد السخونيه للراس ديالك. سبحان الله، باش تعرفوا الجهد ديال الاعشاب اللي فيه والفطر الريشي اللي فيه. زعما ما نعاودش لكم البنات، شي حاجه زوينه. هذا كياخذوا الوليدات من عام حتى السنه الكبار من العام. كيديروا كنوريكم الطريقه ونوريكم اللون ديالو كي داير. ملعقه صغيره الوليدات الصغار، وحنايا الكبار ملعقه كبيره. نوريكم الشكل ديالو. هانتوما البنات، هادي غلاقه خويته ديال القرعه ديال سميتو. بحال دابا حنا الكبار غناخدو هاد الغلاقه كلها. هو التخوليه هنايا كتشوفوا كيفاش داير. سبحان الله. هاد الغلاقه هادي غنشربها. بسم الله. والله العظيم اللي جاني بحال ديك المذاق ديال، بحال تاخذ معلقه ديال العسل، بحال داك الشكل، ولكن شي مجهد. كيعطيك واحد السخونيه، شوف كي داير، شوف الشكل عنده كي داير. شتي كيجي بحال العسل. والفطر الريشي فيه بزاف، كيف ما قلت لكم فيه 17 نوع ديال الاعشاب، 7 نوع ديال الفطر الريشي، وهذا اللي قلت لكم 17 ديال. يعني صحي 100%. خالي من المواد الحافظه، ما فيه حتى شي حاجه، طبيعي 100%. هذا الانسان ما يديروش مي دائما في الدار. هذا الانسان ياخذه بلا ما يصدع راسو لا دواء ديال الفارماسي ولا حتى شي حاجه. الانسان يمشي ياخذه. الفارماسي راه كتشري فيهم السيروات ما كيقضيو والو، ولكن هذا زعما ما نكذبش عليكم الصراحه، انا عجبني بزاف. هما راه كتشوفوا ملي غتاخذوه راه مكتوب فيه للدراري الصغار كيفاش تستعملوه، كيفاش. بالنسبه ليا كبيره، كناخذ معلقه هذه كبيره، هكا.
كيف ما قلت لكم درتو في الغلاقه ديال سميتو اللي ما 11 المعلقه، راه يدير غير الغلاقه كافي. قلت لهم كيف ما قلت لكم عطيو لوليداتكم الصغار وما تخافوا حتى شي حاجه. احسن حاجه زعما هذا اللهم الانسان غيمشي يدوز الطبيب ويمشي هذا، والوليد سميتو راه عرفتي الكحبه في البلاصه وكيداوي بزاف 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 الحوايج زعما. هذا ما يتحيدش من الدار، الانسان ياخذ منه 3 4 ديال القراعي ويحطهم في الدار مخير بزاف. خا القريعه هكا كتشوفها صغيره ولكن المفعول ديالو هائل هائل هائل. سيرتو فطر الاعشاب ملك الفطر الريشي ملك الاعشاب اللي زعما شي حاجه هائله. يا البنات نتمنىكم ما تبخلوش. انا زعما كنتفقص الانسان علاش ما يمشيش ياخذ هاد المنتوجات ديال ديكس، يعني راه صحيه ونصحوا بها ناس وحدين اخرين، ديو عندكم الاجر كبير عند الله سبحانه وتعالى. لان الدواء كيمشيو الطبيب الدواء وهذه المسائل وفي الاخر تيقول لك ما كاين والو، داك الدواء راه كيبري بلا بلاصه كيمرض بلاصه. هذا على الاقل طبيعي طبيعي، ما يهلكك في حتى شي حاجه، لا ما داوكش في صحتك، لا ما كيقول لك لا ما نفعك ما يضرك في حتى شي حاجه. هاد الشيء اش قلت لكم البنات، حاولوا ما امكن، حاولوا ما امكن. بغيتوا تتصلوا بيا، بغيتوا مرحبا، نوريكم في الاماكن سيرتو مالين البلاد، مالين الدول العربيه ولا عندنا في المغرب. راه دخل هادي عام و6 شهور. الجزائر، تونس، سميتو جميع البلدان الدول العربيه عندهم موجود. اوروبا بعض الاماكن ماشي اوروبا كامله فيها. المهم ان شاء الله تشوفوا الفيديو حتى الاخر واتصلوا بيا، ان شاء الله يكون خير، يكون خير ان شاء الله باذن الله. والله يشافي كل مريض، الله يشافي كل مريض. يلا السلام عليكم، نهاركم مبروك يا ربي.